شوينا كوكيز في البحر، واحد البنه ما تخيلش بلي تصدق. والوصفه تاعها بزاف سهلة، جبنا زوج بيضات قشرناهم وزدنا شوية سكر، زينك ميزانك، وخلط على روحك حتى تعيش. وهاد la vanille كنت جبتها من السعودية، تطلق واحد ال goût شباب بزاف. زيدوا خلطوا تاني وديروا تاني 3 مغالق دهان كيما هادو، وزيدوا خلطوا لها جد والديها حتى تعيا. كي تذوب لكم الزبدة زيدوا لها هاد les pépites تاع les chocolats وخلطوها، وبقاو ديروا الفرينة بالتدريج. خلطوا دير الفرينة، خلطوا في الفرينة حتى يتهرس لكم هذاك المضرب. انا كملتها بيديا، لعبتها شاطر بصح صح شاطر الحمد لله، سلكتها وجات la pâte شابه بزاف. درك نوري لكم النتيجة. هاليك النتيجة تخرج كيما هكا، عجينه متماسكة تقدروا فيها الشموات. درتها على شكل مركز ودخلتهم هادو في les brochettes، وتكملوا الطريقة على باقي العجينات. وانا اللي بقاو لي ثاني درتهم هكا كفيتات. la direction للشوايه، انا كنت درت هاد papier cuisson، درتها فوق الشوايه ودرت عليه زوج حجرات وبقيت نحط les cookies تاعنا. وخاصكم تقابلوه وتعطيوه الوقت مشي يطيب على خاطر. وكي تشوف الكوكيز تاعك يشخشخ عرف بلي راك جايبها. واحد الريحة يا خوتي والله لا تشهي. المهم الشكل تاعها يشهي وزيد الريحة تانيك تشهي. ودرك هذا المركز اللي درته ما بغاش يديرنا في ال brochettes، عاود بزطناه مليح في les brochettes مش يحكم روحه غاية. وشطت منه هذا القلب درته لكم اصحابي، وزدنا شويناهم. وهذا جا croustillant بزاف، جاي قرقش اللهم بارك. la couleur تاعها الخروب. كوكيز هذا المركوكيز. وحنا نطيبوا وحدينا جوارينا شموا الريحة وجا جابونا pâtisserie جماعة، يسمى باينة غادي نعطيو لهم هاد المحروقين ولا هاد اللي مبغاتش طيب. وهالي كل قاعدة مع سماعي طيب لنا هاد اتاي الله يعطيك الصحة. ودركا غادي نقول لكم بكل صدق ومصداقيه البنه، والله ما نكذب على اصحابي. سي اسماعيل بوجمع عطينا رايك. قاصح. لا قول بنين. حجره. صح قول بنين، قول بنين. بنين بنين اقسم بالله. قول والله malgré قاصه مقرمش صحتي. سي محمد وحماني ما رايك؟ واش بنين؟ سمع ما عرفتش سمع. يا بنين صحتي. دركا غادي ندوق ونقول لكم رايي بصراحة، ونقول لكم لا تجربوه ولا ما تجربوهش. بسم الله. هذا انا خدمتها والله بنين، اقسم بالله الا بنين. شوف شوف الله يبارك. سيدك له كاع طيب الزاوج هي. يصلح يكون ترند هذا ولا لا؟ يصلح يكون ترند، وانا هو اللي اخترعته، ما كانش واحد خدم كوكيز بالقطيب هكا. وهذه الحبة تاعكم اصحابي شوفوها غير من البعيد. السلام عليكم.